Bien sûr نحن الكل on est déçus، معناتها on est déçus للجمهور نتاعنا، معناتها on s'excuse، on sait que هذا كلام برك و c'est compliqué، معناتها وقت تلعب في جمعية كبيرة كيف النادي الافريقي تخسر deux fois de suite، معناتها العام ناول والسنة demi-finale، ça fait mal، ونطلبوا السماح للجمهور على خاطر في الجمعية هذه كان فما كان الجمهور معناتها يحكم في ال club. حسينا بالعباد، معناتها الناس كلها عندها des réseaux، الناس الكل تعرف، وجمهور ال club كبير و il accepte، معناتها il accepte، ينجم il accepte la victoire اما dans des vraies conditions، معناتها وقت يعرف نحن on joue à domicile و la deuxième fois معناتها on a eu un tirage اي on peut dire ساهل par rapport à d'autres جمعيات، اما يوجع معناتها. انا je les comprends والجوارات الكل حسوا، وان شاء الله on va continuer à travailler parce que y a que le travail qui paye. لا، ما فماش حكاية نتاع الصيام، انا صايم ونلعب الحمد لله. Après كل joueur عنده caractère نتاعو، اما في البطولة التونسية ال niveau مش طالع، معناتها c'est vrai، معناتها تشوف تراجي ولا تشوف l'Espérance ولا تشوف l'Étoile ولا تشوف مستير، جماعات كبار مع النادي الافريقي، معناتها ما فماش niveau قوي كيف تشوف البطولات الاخرين، اما ça reste du football، football tunisien، وان شاء الله moi je reste focus مع النادي الافريقي jusqu'à la fin de l'année ان شاء الله. نعم. رسالتك للجماهير، ال message نتاعك. ان شاء الله maintenant ان شاء الله نطلبوا السماح من عندكم على خاطر on est très déçus نحن pour vous بعد اللي عملناه demi-finale coupe contre باجا، و maintenant il nous reste le championnat، on va prendre match par match et ان شاء الله aller le plus haut possible ان شاء الله. انا واحد من الناس نحس للعباد، نحس الجمهور نتاعنا، جمهور كبير هذا، ومش كان انا، معناتها الجوارات الكل حسينا بهم وكل، on est déçus، معناتها نلعبوا، on s'est fait éliminer il y a 48 heures، حسينا بالعباد، اما c'est ça، معناتها ça reste du football و on sait que جمهور ال club وحده، معناتها ما فماش كيما هو، ما يحسش كيما الجمهور الاخرين، اما on est déçus، mais الحمد لله aujourd'hui on a pris les trois points، c'était important. C'est ça qui est bien avec l'enchaînement des matchs، tu fais un faux pas، tu peux te rattraper directement après. On l'a fait. Maintenant, on reste focus، اللي فات مات. On reste focus pour la suite du championnat، إن شاء الله. خروجك تعب؟ اي، عندي من الاصابة مع المنتخب مازال رجعتني من الماتش اللي فات وتوا ما لاباس يعني ولا باش تعمل تصور؟ لا، باش نشوف مع الدكتور، ما لاباس الحمد لله. وين الضربة؟ في ال mollet. ان شاء الله لاباس. ان شاء الله.